السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم وصفتنا بلا فرن، بدنا نعمل كيك الشوكولا بثلاث طبقات مع الكريمة من دون فرن بشكل مفصل وواضح حتى يزبط معكم إن شاء الله. للكيك بيلزم لنا كوب ونص دقيق منخول، لازم ننخله ونضيف عليه 3 ملاعق كبار كاكاو غير محلى ومننخلهم فوق الدقيق، ونضيف عليهم ملعقة ونص صغار بيكنج باودر وربع ملعقة صغيرة ملح ومننخلهم كمان. نخلطهم منيح وهيك بيكون خليط المكونات الجافة صار جاهز عنا. بوعاء تاني عنا 3 بيض بحرارة الغرفة مع ملعقة صغيرة خل أبيض، بدنا نخفقهم ل3 دقايق حتى يصير عنا القوام كريمي. الخفق لازم يكون بسرعة بهال3 دقايق حتى نحصل على هيدا الشكل. وبعدها منضيف عليهم 3/4 كوب سكر حبيبات مش سكر بودرة. نخفق شوي وبنرجع منضيف نص كوب زيت نباتي وبنخفق شوي كمان. منضيف 3/4 كوب حليب سائل عليهم، وهيك بنكون خلصنا المكونات السائلة. وبدنا نضيف هلأ الخليط الجاف عليهم اللي عملناه من قبل، منضيفه بالتدريج ومنخلط. ما في داعي هون نخفق ونشد، نخلط على مهلنا، المهم يندمجوا المكونات سوا. واكيد فيكم تكملوا بالخفاقة بس ما تشدوا كتير، مجرد ما تحسوا اندمجوا المكونات بتوقفوا، ما بدنا نشد اكتر على الكيك. بهالمقادير انا عامله انهم يطلعوا الطبقات رقاق شوي، اذا انتوا عبالكم يكونوا اتخن بتضعفوا الوصفة او بتصغروا المقلاية حتى يطلع معكم الكيك طبقاته اسمك. وهيدا القوام النهائي لخليط الكيك اللي عنا. وهلا بدنا نجهز المقلاية. المقلاية بده يكون القطر تاعها 24 سنتيمتر مثل ما موضح، ما لازم من فوق 24، من تحت محل ما نحنا بدنا نحط الكيك. فيكن تقسموا الخليط ل3 أقسام وكل قسم بتحطوه هيك بيطلعوا قد بعضهم. ولازم ندهن المقلاية بالزيت النباتي أو بالزبدة حسب الرغبة قبل ما نحط كل طبقة من الكيك، ضروري جدا. منغطي على المقلاية، لازم تتغطى، نتركها على نار هادية من 8 دقايق ل10 دقايق، وما في داعي نقلبها حتكون نشفت من فوق. مثل ما قلت لكم نحنا عاملينها رقيقة، الطبقات ما عاملينها سميكة وتخينة، فهي رقيقة ودغري بتنشف من فوق معنا بهيدا الوقت ان شاء الله. اهم شيء انه بدنا نشيلها على مهلنا من المقلاية، لانه بنحسها انه صعب تنشال. بدنا نشيلها على مهلنا كتير تما تفرط. انا في قطعة فرطت معي شوي، هن وسخنين الشغل فيهم صعب منه هين، فما بنشتغل فيهم هن وسخنين دغري بفرطوا. ننتظر حتى يبردوا بشكل كامل. وقبل ما نكمل بالطبقة الثانية بننظف المقلاية من اي شيء ملزق عليها، وهيك حتى يخلصوا عنا كل الطبقات وننطرهم ليبردوا بشكل كامل. وللكريمة اللي بدنا نحطها بين الطبقات بدنا 2 كوب كريمة خفق سائلة، ولازم تكون باردة كتير. وحتى لنتيجة أفضل فينا نبرد الوعاء بالثلاجة أو بالبراد يكون بارد كمان، بس بدنا نخفق فيه. نخفق عدة دقايق حتى يشتد عنا، وبنص المرحلة منضيف نص كوب سكر بودرة ناعم، ونضلنا عم نخفق لنوصل للقوام المطلوب لنقدر نحطه بين الطبقات. منضيف شوية من خلاصة الفانيليا أو سكر الفانيليا حسب الرغبة. وفيكن تضيفوا عليها بودرة الكاكاو يكون منخول وتخفقوه كمان، فبتصير عندكم ياها بطعمة الشوكولا. بدنا ياها تكون شادة معنا مش رخوة بنفس الوقت، ما بدنا نخفق كتير لأنه بتصير بتفصل معنا. هيدا القوام المطلوب لنقدر نحطه بين الطبقات. ولتصقية طبقات الكيك بدنا سيروب نعمله نص كوب مي، ربع كوب سكر، بدنا نغليهم على النار لمدة 5 دقايق. بعد ما نغليهم بننقلهم على وعاء، بنضيفلهم نص ملعقة صغيرة نسكافيه وبنخلطهم، نتركهم ليبردوا بشكل كامل لنستعملهم بين الطبقات. منبلش بحط كريمة تحت أول طبقة ومنبلش بالطبقات الكيك، بعدين السيروب، بعده الكريمة، ومنكمل على هيدا النسق حتى نخلص ل3 طبقات.
مثل ما شايفين هيدي الطبقة عندي على جنب فرطت شوي لأني شلتها هي وسخنة وعلقت شوي، فبدكم تنتبهوا انتو عم تشيلون، ما بيأثر إذا فرطوا شوي، المهم ما تروح كل القطعة. بالفيديو هون التركيز على انه يزبط معنا الكيك بلا فرن ونعمله بالمقلاية، فالتزيين هون سريع بين الطبقات. انتو فيكن تغلفوا الكيك من برا بانكم تقللوا من الطبقات شوي وتحطوا من برا، او انكم تكتروا كمية كريمة الخفق اللي عملتوها من البداية. بس برأيي ما في داعي تكتروها لأنه هي الكريمة مدعومة من جوا وكميتها منيحة، بتخففوا بين الطبقات تكون مالسة. أنا هون مكترة بين الطبقات وساعتها بتغلفوا من برا. عملت تزيين سريع للوجه بهيدا الشكل بحبات المالتيزرز من برا ومن جوا، فيكن تزينوا باللي بدكن اياه، مهم هيك شي على الوجه يعطيه شكل حلو. فيكن تحطوا فراز، فيكن تحطوا انواع بسكويت تانية، فيكن تبدعوا باشكال على الكريمة، بتعملوا انتو اللي بدكن اياه. واخر شي حطيت سيروب الشوكولا على الوجه. قبل ما نقدم الكيك ونقصه بدنا نفوته على البراد ليبرد بشكل كامل ويشد شوي معنا اكتر. وهيك بنكون خلصنا الكيك. وكرمال اعطيكم رأيي بوضوح مثل كل الفيديوهات، الكيك طيب ولذيذ، انا حبيته، بس ما تفكروا انه هو منه متعب، يعني فيه نطرة مثل تاع الفرن بنحسه متعب كمان شوي كمان هون، فما نفكر انه هي هون دغري حيخلص معنا، لا، كل طبقة حننطرها، بدنا نشيلها على مهلنا، يعني في اشياء فيه هيك متعبة. القوام تاع الكيك هو جاي بين الكيك وبين البانكيك، شوي غير من اللي بيطلع معنا بالفرن، فنحنا بدنا نميز هيدا الشيء انه ما يعني كل شغله الا شيء، هيدي طيبه وهيديك طيبه بس هن شوي غير بعضهم. فان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، واذا انتم بتحبوا تجربوا هيك اشياء بتجربوها يمكن تعجبكم اكتر كمان. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوا السبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.